اهلا يا الحباب، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله تكون اموركم على خير، تكونوا عيدتوا على خير مع احبابكم وصحابكم، مع الناس اللي عزيزين عليكم. هادشي اللي كاين. المهم حنا الحمد لله دوزنا على خير، كلشي مزيان. المهم دابا كي كتشوفوا هذا خارجه، عندي واحد الموعد، خصني واحد الموعد مهم. الله يخرجوا على خير وصافي، هادشي اللي كاين احبابي. واحد الموعد مهم مازال ما غنقول لكم دابا حتى من بعد. صافي، هادشي اللي كاين دابا. هي هذيك، غنتلاقى باقي مع راجلي باش نمشيو هذا نتغداو مجموعين، ومن بعد ان شاء الله داك الموعد. يا ربي شادني الخلعة شوية الصراحه. المهم قلت لكم الله يخرجوا على خير وصافي. المهم كي شفتوا في اخر فيديو كنوجدوا الصيف وهذا وكل شيء، حتى الجرده غادي تكرت، يعني داكشي قادو من على حساب البرد. الجرده صافي كتكرفاس وكترون، وال piscine خص يتنقى، يتخوى ويعمر. المهم دارها راجل ال piscine، خواه وعمرو ونقاه وكل شيء، تبارك الله عليه حادك. قاد غير الكاميرا حيت بانت لي هكاك معوجه. كي قلت لكم قاد كلشي. اليوم باقي غير غندور لكم باقي من بعدها في الكاميرا. المهم حتى نرجع من الموعد ونوريكم شنو كاين، نقلب لكم الكاميرا تشوفوا. كيقادوا الجرده، وعلى حساب التراس اللي عندنا الفوق حتى هي غادي تقلع. شنو اخر شنو اخر شنو اخر؟ المهم صراحة كاين جديد عندنا في الدار بزاف او شويه، المهم ماشي بزاف، شوية شوية شويه. صافي هادشي اللي كاين. المهم حتى من بعد نتلاقاو. المهم حتى الدار اللي في اكادير الحمد لله غادية مشيه، في شهر 6 ان شاء الله غيكون كلشي يتفرج، كلشي تقاد وغندخلوا ليها ان شاء الله. شنو اخر شنو اخر؟ الا كان وكنفكر في نفس الوقت مع هاد الموعد مخربق لي مخا شويه، داكشي ما قاداش نفكر زعما واضح واضح. زعما نشوف سميتو. يا ربي المهم والله الا دماغي ما كاين كاع هنا شويه. غنبان لكم داخله كندخل ونخرج في الهضرة شويه، حيت شوية مبرزطه. اشنو قلت لكم؟ كي فين خليتها؟ قلت لكم عندنا التراس كاع واحد الخشب غيتقلع دابا، العمر ديالو شي 10 سنين وكثر غادي يتقلع. راه خدام فيه اصلا، خليتهم خدامين فيه زعما كيقلعوه. المهم تخزز ولا حالته زعما صافي، ودار بحال التبوق، يعني تنفخ، عرفتي بحال داكشي حد نفخ فيه، دار بحال واحد الموجه وخسر داك الخشب وخص يتقلع وصافي. غتجي واحد القضية جديدة اللي وراها لي راجلي، عطاني ثلاث الاختيارات، ومن داك الاختيار اختارت واحد الاختيار اللي زعما اللي جاني مسلك وما يطراش فيه داك المشكل اللي طرا في هاد الخشب اللي عندنا في التراس اللي كيتقلع صافي. وعاد البيت اللي غادي هذا اللي غادي يتقاد، هما جوج بيوت اللي غيولي في الاخر بلاكارت الحوايج. المهم ما ندخلش لكم دابا في détails بابي، غادي نخليكم دابا حتى من بعد نتلاقاو ونجيب لكم كاميرا اش كيديروا عندنا في الدار. يلا خليت لكم راحة البال. مرحبا بي. صراحة الجو ديالنا من باك شهر 4 حال واحوال. الصباح كانت شمش، ما بين قبيلة كانت الضبابه ودابا عاوتاني هانتوما الشميشه خارجه. المهم داز ذاك الموعد، اوف الحمد لله على خير، الحمد لله داز كلشي هو هذاك. صراحة كنت شادين واحد الخلعة، ما عرفت علاش، ولكن المهم هذا الموضوع غنهضر فيه في فيديو اخر ان شاء الله. صافي هنا كي قلت لكم غادي نوريكم هنا. حيدوا واحد فين كانوا حاشاكم هنايا ال poubelle ات تاع الزبل، حيت هنايا واحد الخطرة. المهم السبب انا وسبب راجلي هو الرئيسي، وانا ما كنتش عارفه وطرا داك المشكل. دابا في وقت البرد هذا راجلي لاح. المهم في وقت البرد كنشعلو داك الخشب ياك، وملي كيبقى داك l'ash كتبقى ديك الغبرة من ديال الخشب، وكانت وهو حنا موالفين كنخليوها في الدار، انا ومدبره المنزل كنخليوهم حتى كيبردوا النيت عاد كنلحوهم، ولكن ماشي في الطارو، ماشي في ال poubelle، كنلوحهم في جهة الغابة. المهم داكشي كيبرد نيت، كيبقى 3 ايام 4 ايام سيمانه حتى كاع ماشي مشكل. المهم حتى كنتاكدوا راه داكشي ما بقاش بارد، كدوزي فيه صبعك راه بارد. هو راجلي ما عمر طرا حتى دارها هو. المهم فعلا الرجال هما هادو. دابا لاح داك الرماد سخون في داك الطارو الخضر، ها هو راه جابوه لينا جديد. وانا ما عرفتش، انا فاش حليت الطارو طلع معايا داك الغبرة مجهده. قلت غنخليه محلول باش الا جات مدبره المزبله تلوح شي حاجة ما يطلعش لها مع داك الغبرة، تولي gris، وجهك gris، ديك الغبرة ديال اللي كتبقى من الخشب. وانا خليته محلول. من بعد ساعة كيدقوا علينا ماشي الجيران وانما الناس هنا اللي كتمشى، كتدي جهة الغابة هنايا الكلاب، وتقول لنا شوفوا راه شاعله عندكم العافيه. قلت لها ويلي علاش شاعله عندنا العافيه؟ مشيت حليت لقينا طارو بعدا هذا الخضر بقاو فيه غير الرويض، البلاستيك داب، وداكشي اللي ديال السلوكه، الضوا وكلشي داب. عاد الله يحفظ وصافي. زعما صوناو علينا وحنا ما سايقينش خبر. دابا انا فاش حليت دخل الاكسجين، هي فاش انا ما عرفتش دخل الاكسجين ونوض العافيه، يعني كون بقى الطارو مسدود ما وقعش اللي وقع. المهم ما عليناش، داكشي زعما التامين هو اللي غيغطي هادشي كله، يعني بانك ما يعني واخا هو اللي دار الغلطة وكلشي قالها لهم، ولكن التامين كيغطي لك على هاد الحروق والعافية والماء الى اخره. صافي هادشي اللي كاين حبابي. المهم غنقلب لكم الكاميرا، غنصور لكم فوق شنو داروا الناس. المهم التيراس غدير وحده جديده، المهم يتحيد هاد الخشب القديم حيت كله تنفخ وفشي شكل، وغيديروا واحد تقنية واحدة اخرى اللي زعما ما ينبتش الربيع ولا شي بحال هكايا وما يتنفخش الخشب. كاين هذا دابا الخشب عمره شي 10 سنين هكاك ولا 11 عام، وغيجي style اخر هكا جديد. دابا هي هادي التيراس، حيدو كاع داك الخشب اللي كان هنايا، والجرده حتى هي نقاوها كي كتشوفوا هنايا. الارض هنا فازكه، كيبان لكم داكشي محفر. هذاك maulwurf هو اللي كيدير هكاك، حيوان الخلد هو اللي كيحفر الدنيا بحال هكا، ولكن هو اصلا كيكون مزيان، يعني كيدور هذا التربه. اي حيوان ليه دور في هذه الطبيعه. صافي هادشي اللي كاين حبابي، راه نقاو هنايا. المهم إيه كيفاش كانا في تقاشر يفزكو، حيت نقاو هنايا مزيان بالماء باش يجي حاجة اخرى هنايا. المهم تيجي ديك الساعة نوريكم في فيديو واحد اخر. عند الجو في شهر 4 لا علاقة، زعما حال وأحوال، مرة ضبابة، الشتاء، الريح، العجاجات، الثلج. المهم ما عليناش، خرا وقت الربيع. Warum wie Bild? هاي كنصور، ماما كتصور اليوتيوب فيديو. Ohne Brille schlafen. بغيتي تنسي شوية بلا نضاضة؟ يلا نسي، هي هذيك باش نكونوا وصلنا، قبل ما نكون وصلنا لهذا ماشي الباليت، حيت دابا ميرا كتجي من الرعد عيان، حيت مبقاش كدير داك ال Mittagspause شحال هادي، كتبغي تفلت حتى شي حاجه. المهم اميره عندها وسط السيمانة ال programme عامر من غير الجمعة والسبت والحد، الا نديرو معاها شي حاجة صافي من عندنا. ما في السيمانة عندها مواعيد، شحال من حاجه، انشطة كديرها في السيمانه، يعني داخله حتى تعليم باش تعلم السباحه. يلا هادي جوج سيمانات باش بدات، لقينا ليها بلاصة او كاين فازي، راجلي هو اللي لقى حيت كيعرف واحد السيد، حيت انا شفت مواقع وحدين اخرى ولكن كلشي عامر، كيتسني في لائحة الانتظار ال Warteliste، وكيعرف واحد السيد صاحبو. المهم كي قلت لكم، مشات واحد جارنا هنايا، ساكن حدانا، كي قلت لكم راجلي هو اللي لقى واحد البلاصة، حيت كيعرف واحد السيد، قال غير جرب واش لقى عنده شي حاجة ولا لا. اللي كان هو يعني بطل سباحة في سابقا، وكيعلموا حتى بحال اللي عنده شي موهبة بغى يولي سباح الى اخره كاين تما، واللي بغى غير هواية وصافي. راه كيديروا دابا اميره غير بحال هواية وصافي، كنعلموا الدراري صح ضروري، الوليدات الصغار خص يتعلموا العومان وكلشي، هذه ضرورية. عندهم هنا شحال الصراحة اساسي، ولكن مزيان الواحد يتعلم العومان، ماشي بحالنا حنا هنا. انا يا ربي لا هزني ما والله الا ما كنعرفش نعوم مزيان، ممكن كنعرف نعوم ولكن ماشي ديك كنطير بحال راجلي ملي كيمشي داك العومان السباحة انا كنقول سعداتك اخويا، والله الا سعداتك. زعما الواحد ما كيتعرف اللي يعرف هذا يعوم. صافي هادشي اللي كاين، راكم شفتوا الجرده والتراس. المهم الشكل النهائي حتى في شي فيديو اخر واقيلا عاد نوريكم، حيت داكشي كياخذ وقت باش كيقادو كلشي. صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي. نسيت واحد الحاجه. المهم دابا اميره ناعسه حيت عيانه من الروض. اميره كدير واحد الحصة في ديال هذا تعليم السباحة غير في السيمانه، واحد مرة في السيمانه، هذا نص ساعه. والثمن تقول لي اسماء الثمن شحال؟ الثمن 100 اورو بالحق ديال شهر ونص. كتمشي ستة الحصات، وملي كيساليو ستة الحصات كنخلص عاوتاني 100 اورو، عاوتاني ستة الحصات. وهذا البالي تا هو كديرو مرة في الاسبوع بالحق ساعه، وتا هي شي 100 اورو، شي حاجة 100 اورو، سميتو شي حاجة بحال هكايا في الشهر. حيت واحد كان كلاكسونيت، حيت واحد كان قدامي ما خصوش يمشي لليمين وبلوكا الطريق، داكشي علاش كلاكسوني بيبيت عليه كلاكسون، حيت هو كان شاد الطريق اللي كتمشي النيشان ماشي تاع اليمين، داكشي علاش حبس الطريق وسميتو. المهم ما عليناش، كي قلت لكم ساعة ديال البالي في نهار الاربعاء، نص ساعة ديال حصة السباحة نهار الثلاث، وعندها مواعيد وحدين اخرين اللي المهم ندير لهم فيديو واحد اخر، غادي الفيديو طويل. اللي مهم من انا باش اميره تزيد للقدام، حيت اميره العام الجاي غادي تدخل المدرسة ان شاء الله. ما حد الروض راه كنقدر نسافر بها لاي بلاصة، ما كاين حتى شي اشكال. الروض ماشي اجباري، خصوصا هنا في البايرن. هذوك البلايص وحدين اخرين الله اعلم، او دول فرنسا ولا بلجيكا انا ما عرفتش ال programme ديالهم، ولكن هنا في المانيا في البايرن انا اللي حيت ساكنة هادشي اللي عارفه، الفوق الله اعلم ولا الجنب ولا. المهم اميره كاينه غير في نقدر نخرجها وقت ما قالها لي مخي، غير كتوصل المدرسة صافي كتسالي ديك التصاره. المهم الفيديو غيجي طويل هكاك عباد الله، خليتكم الحباب. تبدل واحد ال plan على حسب البيوت اللي غادي فين غيكون بلاكار الحوايج. واحد البيت اللي قلت غادي ديال خو اميره صغير فيهم، المهم ما بقاش صغير، المهم زعما صغير في خوتو الدراري. المهم خو اميره بيتو ما بقيناش غناخدو، حيت على حساب ال plan انه ما يمكنش نهرسو الحيط في جهتو، sinon غادي تخسر شي حاجة في الدار. داكشي علاش في الاخر قلنا غادي نبدلو البيوتا صافي، واخا زعما غيكونوا بيت قنتي وبيت قناتي واحد اخر. المهم غنقلب لكم الكاميرا باش هذا تفهموا القضية. هذا البيت وهذا البيت اللي قلنا غادي نشاركو، ولكن ما بقاش، فهذا غيتحيد. هذا البيت هنايا غنشاركو هذا البيت مع هذا البيت هنايا. المهم كاين عندنا هذا خو راجلي، المهم مازال ما كاين، المهم مسافر على حساب ال business ديالو. صافي مع هاد البيت غيكون بلاكار كله ديال الحوايج، الحيط الوسطاني غادي يتهرس وغتولي chambre وحده صافي. المهم احبابي الفيديو غادي نسالي معكم دابا، غنمشي نجيب اميره من الروض وغنديها واحد الموعد اللي كديروا كل سيمانه، بدات من العام اللي فات، اللي كيتسمى Logopädie، وهو المعنى بالعربية علاج النطق عند الاطفال. حيت اميره كبرت بجوج اللغات، المغربية والالمانيه، ولقات مشكل باللغة الالمانية. المهم كيعالجوا النطق، يعني ماشي شي حاجة اللي كبيره، كلشي كيتعالج. المهم هذا الموضوع ما نتعمقش فيه اكثر، ولكن هذا الموعد كديروا كل سيمانه، كاينين موعدين اخرين المهم غادي نهضر فيهم في فيديو واحد اخر. يا الله حبابي خليت لكم راحة البال، مع السلامه.